اتفضل على البيت. لا لا ما شكرا، بس هاك الفاتورة واديني قروشي خليني امشي. لا انت مش عايز فاتورتك؟ عايز فاتورة. اتفضل على البيت. ما ضيف انا، ما ضيف. اخش يا ابني اتفضل على البيت. ما ضيف لكن قلت لك انت مش عندك فاتورة عندي، انا هدفع لك قروش انا. اي اتفضل على البيت بقول لك. ما لكن القصة قلت لك اتفضل على البيت. ما لكن اتفضل. طيب. بتاع المويه جاييني انا طبعا. طبعا جايين انا. لا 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 جايين انا دي. بالله انا دي اللي حيجيني في الاول، انا الكبير اللي حيجيني. شرفت يا ابني. اشرفك يا استاذ بلال. اتفضل. لكن انا ما ماشي، انا شغال. شغال شنو؟ شغال متحصل. متحصل؟ اي. محصل شنو؟ أما دقيت باب بيتي انا؟ دقيت اي. حبابك. الله يديك العافية يا اخي، ما في الله يخليك. لكن يا استاذ بلال صار عليك خلطه، انا ما ضيف، انا متحصل ماشي عندي ناس ثانية احصلهم، ماشي اخلص فواتير بتاع مش المويه. دقيت باب بيتي ده؟ اي. خلاص. طيب انا ضيف عندنا، انت هنا ضيف. طيب يا استاذ. يا بنت. يا بنت شنو؟ يا بنت جيبوا الشربات قوام. لا لا ما في داعي للشربات يا استاذ بلال. لا تتشربت. استاذ تشرب والحلاوه. حلاوة شنو؟ ما في داعي للحلاوه يا بالله، انا زول خليني امشي يا اخي، متحصل يا اخي. ايوه الحلاوة والكعك. كعك شنو؟ تلزم شنو يا استاذ بالله يا اخي؟ انا في الحقيقة نعم. عندي لك سؤال. تفضل. انت اسمك بله بسيف. نعم. سيفك ده طوالي تطلع بيه للناس في الشارع؟ سيفي ده انا وارثه من جد جدي. السيف ده وارثه. لا يا اخي. نحن اللي بدوك بابنا ده ما برجع ساي. ما شاء الله. طيب يا عليك الله استاذ بله، انا عشان انا عندي زمن. أيوة. انا متحسن، خليني اطلع امشي اشوف باقي الناس. فاتورتك دي كداسي خليها. انت مش دقيت باب بيتي ده؟ دقيت باب بيتك هاي. داير اسالك سؤال. جدا اتفضل. انت متزوج ولا عازب؟ انا في الحقيقة اعزب. اعزب؟ ايوه. عز الطلب. عز الطلب؟ دقيت الباب ده؟ دقيت الباب هاي. وانت عازب. هاي. وده بيت عوايل. ها؟ بيت مكدس بنات جوا ما متزوجين وانت عازب. هاي لكن ما انت ليه انا ما بتتزوج؟ انا ما بتزوج، لكن ما ظروف. ظروف يا تا. ظروف، انا زول موظف بطلع من الصباح بيجي المسا وظروف اقتصادية وما عندي قروش وكذا يعني. اتزوجوا فقراء يغنيكم الله. احل لك بعدين ان شاء الله، بنتزوج بعدين يلا. يا اخي اسمع. هاي. انت مش دقيت باب بيتي ده؟ هاي. انا عارف اي راجل يدق باب بيتي ده بعقد لها السري. شنو؟ وعلى واقطع راسك زين ما في شيء. لا لا ما يا استاذ بله. تجرحني يا اخي. انا ما جرحتك. تجرحني، انا اقول لك عايز اعقد لك تجرحني. ما جرحتك. انا هسه هضرب واعقد لك. الو شيخ الصاوي، قوام عندنا عقد سريع. يا شيخ بله. مرحبا. الحال يا شيخ بله؟ الله يخليك. زي الحال. تفضل. الف مبروك. مرحبا. ده العريس. ازيك يا عريس؟ ايوه. الله يبارك فيك. العافية. البنت الصغرى. العريس من حسي خايب عرقان مالك؟ نعم. طيب انا تعقد طوالي ما عندنا وقت. اعقد لك طوالي، انا نايم نايم باي. عقد. اعقد اعقد الصاوي اعقد. عقد. اعقد الصاوي. عقد. اعقد الصاوي. بالراحة يا ولد يا ولد. نعم. اعقد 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 عقد. اعقد. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الحمد لله اهو جيتنا بفاتوره طلعت بمرة. هاي لكن جيتك بفاتوره وطلعت بمرة يا بله. نعم. بله بسيف يا اخي، انت عارفني انا زول مسكين موظف بتاع مويه ساكت، اسكنها لك وين هسه انا؟ ان شاء الله السكينة في سهريك. سهري؟ المشكلة دي يا ابني خليك رجل مسؤول بس. طيب لو كان جيتك بتاع كهرباء كان اسكنها وين؟ في امية. لا حول الله. طيب يا بله الفاتورة ما دفعت حقها. يا اخي انا دفعتك حق ولد خير هسي. لا لا. الف مبروك يا عريس. الله يبارك فيك. ربنا يتمم لك على خير ان شاء الله. الله يبارك فيك. وعندي لك نصيحة. ايوه. البنت دي خدتها في عينيك. لا اوعك بخدتها. تقصر فيها. اقصر؟ ما بتقصر. ابوها قصر معاي ما شاء الله ما شاء الله. بيتبلى بسيف. في زول ما بيعمل لها خاطر. اديك قسيمته. دي القسيمه بتاعتك. شيل الرخصة. شكرا. الله يبارك مع فيك. السلامة. طيب. مع السلامة. راح. اقول واحد داري يناسب الخدمات. والله ما وريحت اذانك بعد ده. طبعا. مرحبا. نفايات يا حاج. مرحبا. نفايات. اهلا، تعال هنا. مالك يا حاج؟ لا يقول عايزه هذا. شيل حاجاتك دي، شيل فواتيرك دي. انت بتاع النفايات؟ هاي. اتفضل معاي. 4 شهور يا حاج، 4 يا حاج صلى قلت لك اتفضل. وين؟ لكن وين؟ انا اسمي منو هنا؟ بالله بزف. ابساس. اي بالله بزف. حبابك خش. بتاع النفايات جاييني انا ده. ايوه، تعال هنا، تعال، تعال هنا، تعال. جاي وين؟ جاي وين؟ تعال، تعال، جاي وين؟ يا حاج فك تعال. عليك. يا حاج. تعال خد كلامك. يا حاج انا داير قروش يا حاج، قروش. الصاوي. انا الكبيرة الدورة دي، انا اللي هتخرج من البيت ده. نشوف. نشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتفضل يا ابني. تفضل وين؟ اتفضل نسمع عنك. تعال. هاك هاك. القسيمة، هاك هاك هاك. القسيمة بتاعتك. هاك القسيمه. احنا اللي بدق لنا الباب ده ما بنقول له لا ابدا. ها؟ فضل لي واحدة بس جوا، واحدة ان شاء الله ربنا يخارجها. امين. زي البلنتي. يا بنت، يا بنت، انت ماشية وجاية زي الله ايمان مالك. يا ابوي دق الباب ده لما بقى علي وقف، الناس كانوا يدقوا الباب ده وينه؟ انا بوعدك اي شخص، اي شخص يجي البيت ده بعقد لك. حرامي، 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 طبع حرامي، حرامي. جيتني انا حرامي، اقعد تحت. منو؟ حرامي. بلا بسيف. حرامي. هاي حرامي. قبلك. وراها لك، وراها. اقطع راسك. انا ما تقطع راسي انا. تسرقني؟ لا تسرق انا والله انت بلا انت بسيف. حرامي. هاي انا حرامي، لكن والله ما قادر بيتك يا بلا. انت جاي تسرقني انا؟ انا والله اقول لك حاجة، انا جاي داير اسرق. لا، دار اسالك سؤال. اسال عليك. انت متزوج ولا عازب؟ انا عازب. عازب. هاي. وتتلف في بيت عوايل؟ والله لو قاعد في بيت عوايل والله ما بتلف، انا بالمناسبة عندي اخلاق. اخلاق؟ انا هقطع راسك. لا لا، يلا بس راسي. بتوب؟ بتوب. بتوب؟ بتوب انا. قول تبتع. تبت. تبتع. تبت. تبتع. بس دي حسيف شوية. ما بس حاسف. عشان اقول تبت. شوف يا اخوي. هاي. بتشتغل شغل شريف؟ بشتغل شغل شريف، وانا والله العظيم اقول لك كلام، انا شابهت علي الحيط، بس انا والله جاي لها حيطة مدرسه، انا ما اصلا حرامي. بتتلم ساي لكن. ما انا والله هاي بتتلم ساي. كنت جاي اسرق طباشير يا اخي، انا ما طباشير؟ اي والله. خلاص، عن حسب الحساب اللي وقعت فيها دي الليلة. يا اخي ده حساب عسير لك. بتعرف إربا إربا؟ هربا هربا. إربا إربا. اول مرة. تتلف في بيت فيه بنات. البيت ده فيه بنات؟ في بيت واحدة فاضلة فيه دار تتزوج. يا اخي أنا اول مرة اعرف الموضوع ده. وابوها بيجي طوالي. كيف يعني؟ شطارتك ما شفتها، تتزوج. خلاص كويس. يا بنت، يا بنت، تعال هنا. ايوه يابا. نعم يا ابوي، في شنو؟ دي بنتك؟ نادي الصاوي. دقيقة يا ابوي، امشي انادي لك. لا ما هي. تتوب ولا ما بتتوب؟ بتوب. عليه الطلاق ما تتوب بس دي اوصلك البوليس ده. هنا هنا. هي اقعد هنا. انا بهدول نفس حالاتي، ده انا الصبح شايفنيها. ايوه إيه، انت اصحى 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 اصحى، عامل راسك زي البلية دي. يا اسمك منو؟ على الاقل اصحى معانا شوية يا اخي. اصحى. هاي. هي. في شنو؟ اقعد. اعقد لك عليهم، جيب يدك. بالراحة يا ابوي، بالراحة عليهم. قول معاي. قول معه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.